بص يا استاذ مازن، ابص انا مش واخده موقف منك ولا حاجه. حلو ده، لاني نسيت اللي حصل ونسيتك مع لاني مش شايفاك. وحش ده. ليه كده بقى؟ انا بحب واحد تاني، والمفروض سهى كانت تقول لك الكلام ده عشان توفر عليك مجهودك وتروح تحقق التارجت بتاعك في حته تانيه. انا عارفه انك جامد جدا، بس بصراحه مش ذوقي خالص. عن اذنك؟ اه واشرب ده.